السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله وسؤال أولمبيات الرياضيات، وهذا السؤال من ألمانيا. يريد شخص أن يصنع قبعة على شكل أسطوانة من الورق مثل هذه التي أمامنا. بالإضافة إلى ذلك حجم رأسه طبعا بيبلغ 55 سنتيمتر، ويريد أن تكون القبعة بطول 30 سنتيمتر، وكمان أن يكون مشبك القبعة بعرض 10 سنتيمتر، هنا 10 سنتي هنا 10 سنتيمتر. ما مقدار الورق الذي يحتاجه بالسنتيمتر طبعا اللي عايز المساحة لكي يصنع هذه القبعة؟ طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا القبعة أمامنا، المطلوب صنع مثلها. لو جينا نلاحظ إنها هتتقسم إلى 3 مناطق، في منطقة في الأعلى على شكل دائرة طبعا، والمنطقة اللي في المنتصف هنا على شكل أسطوانة، وهنا المنطقة طبعا في الأسفل بتكون على شكل دائرة أيضا هنا. فلو جينا ان احنا المساحة الاولى هنا هنسميها A1، هنا دي المساحة الاولى، وهنا A2 اللي هي المساحة الثانية دي A2، ودي A3. وطبعا هنا اللي هي حجم الرأس هيمثلك هنا الجزء ده عامل دائرة زي ما احنا شايفين امامنا، هنا 55 سنتيمتر. وطبعا الارتفاع للقبعة بيكون 30 سنتيمتر. وهنا عندك الحواف اللي من الاسفل، هنا الجزء ده من نهاية الجزء اللي هو الاسطوانة من نهاية هنا 10 سنتيمتر، وهنا نفس الشيء 10 سنتيمتر. لو جينا من البداية ابتدينا ان احنا نحسب A1 مساحة ده طبعا على شكل دائرة اللي هي A1، هنبتدي ان احنا نحسبها. A1 دي هتساوي باي مساحة الدائرة بتساوي باي R تربيع. طب انا عندي هنا الار غير معلومة. طيب انا ممكن استغل هنا ان هو عطيلك هنا المحيط هنا 55، تمام. فبالتالي هنا من المحيط اللي هو معلوم لدينا، المحيط طبعا القانون بتاعه كام؟ 2 باي ار. فالمحيط عندك هنا 55 دي بتساوي 2 باي مضروبة طبعا في ار، فمن خلالها اقدر احسب قيمة الار بتساوي 55 على مين؟ على 2 باي. طبعا بالآلة الحاسبة فممكن ان انا اوجد، يبقى اذا احسب قيمة الار بتساوي هنا 8.75. يبقى اذا قيمة الار قدرنا ان احنا نحسبها. يعني انت عندك هنا هنا دي A1 وهنا A4، فبالتالي A3 اللي هي المنطقة المظللة دي هتكون معانا A3 بتساوي A4 ناقص A1. طب هنا في الأسفل ده هنا المركز، الجزء ده كل ده نصف القطر للدايرة المتواجدة اللي تحت الإطار ده كله، تمام. طيب هنا معلوم كان الجزء ده ب10، والجزء ده احنا حاسبينه يساوي الجزء اللي في الأسفل ده 8.75. لو جينا نجمعه يبقى إذا نصف القطر كله اللي هنا كام؟ 18.75. يعني نصف القطر هنا للإطار اللي في الأسفل ده بيكون 18.75. يعني إذا نقدر نقول إن ال A3 أهو، A3 بتساوي باي لأنها على شكل دائرة طبعا باي R تربيع. طيب يبقى ال A3 بتساوي الباي معلومة في ال R اللي هي كام؟ اللي هي 18.75 هنا تربيع طبعا ناقص ال A1 اللي احنا جايبينها ب240 و53. يعني اذا ال A3 هتساوي معايا هنا 863 و94 سنتيمتر مربع. يبقى اذا احنا معانا ايضا ال A3.
يبقى بالتالي ال A1 موجودة وال A2 موجودة وال A3 موجودة، فبالتالي مساحة الورق أو المساحة الكلية بقى المطلوبة مننا إن إحنا نجمعهم، التلاتة دول هيبتدي إن إحنا نجمعهم، هيطلع معايا الناتج هنا 2754.47 من 100 سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.